حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ تعالوا وياي نحضر جنطة السفر. يا حضركم وين رايحين؟ هنا أنا حطيت الغراض بهاي الجنطة الصغيرة، الدنابيس، الشكالات، اخذت واقي الشمس ومسكارة وشغلات يعني بسيطة ومشط وهاي الشغلات حضرتن. اخذت وياي طبعا تكرمون حذاء. وهنا بديت احضر هدوم البنات. اول شي حطيتهن هنا بهدومنا وكملت الجنطة، وهنا طالعين بأمان الله إن شاء الله. هنا بالسيارة قاعدين ننتظر على ما نطلع، وهنا حركت السيارة ورايحين إن شاء الله نوصل بألف سلامة. وطبعا لازم بالطلعة، لازم بالسيارة نقضيها بس أكل ونقرشات. هنا كنا الشيبس والكيك والشوكولاتات والبيبسي وكل شي ما لذ وطاب على مود نتسلى يعني على طول الطريق. وهنا بعدنا بالطريق ووصلنا هنا للمطعم للاستراحة، فظلنا قاعدين وما طلبنا اي شي لان هو اكلنا بالسيارة فكنا شبعانين، بس مجرد غسلنا وقعدنا انتظرنا على ما يجي السايق حتى نرجع نركب السيارة ونكمل طريقنا للمكان اللي رايحينه. طبعا اللي يشوف هذا المكان راح يعرف احنا وين رايحين. ما اسالفكم، احنا بجنة الله في الدنيا، احلى مكان في الدنيا. طبعا الامام الحسين عليه السلام والإمام العباس عليه السلام. هنا احنا وصلنا لكربلاء المقدسة، وراح نزور الإمام الحسين عليه السلام. طبعا أحلى مكان بالدنيا هذا المكان العظيم المقدس. وطبعا كان اكو مناسبة كلش حلوة، ولادة الإمام علي بن موسى الرضا. هنا طبينا للإمام الحسين عليه السلام ورايحين نزور. مجنونك انا افتخر، سموني مجنونك، عقلي اكتمل بجنوني مجنونك. الصورة تشبه لك بيها شقد تنظر لك، صح مو واقعية لكنها حنينة، وجهك كل حب شفته، أجمل إنسان أنت. الحمد لله زرنا واندعينا، والله يتقبل إن شاء الله زيارتنا، والله كريم إن شاء الله رب العالمين يرزقكم زيارة الإمام الحسين عليه السلام. طبعا هنا نزلنا بالغلط، بدنا ننزل نزور السرداب رأس الإمام الحسين عليه السلام، الرأس الشريف، فكان النزول غلط، فرحنا لمكان النزول، والحمد لله هنا نزلنا ورايحين نزور. نزلنا هنا وزرنا أنا وبنتي. طبعا بنتي الصغيرة مريم عند أبوها، فعلى مود أقدر أسيطر عليها لأن أنا ما أقدر أسيطر عليها اثنيناتهن. بعد تعرفون ازدحام وهاي. وهنا أحلى مكان كنا قاعدين هنا. طبعا بعد ما خلصنا الزيارة البنات جاعن ورحنا أكلنا بهذا المطعم، ومن خلصنا قعدنا هنا شربنا شاي. ومثل ما أقول لكم، إذا عجبكم الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس. bye bye.